باغ اكزومبل هذا كان عندي بوطو، خاصني في اوتوكاد يكون عندي كونتور فيرمي. باغ اكزومبل هنا عندي كونتور فيرمي ديال بوطو 25 فور 25 بوطو ريكتانغولير. هنا عندي بوطو سيركولير ديامتر 60 دونك دابا 50. دونك دابا الا جيت للسي بي اس غنسيليكسيوني بوطو 25 فور 25 ونسيليكسيوني مع بوطو سيركولير ديال ديامتر 50. غنجي لهنا لين بوطو غنكليكي عليه نشوف شنو غيعطيني. دونك دابا هنا عطاني لي دو بوطو بلا سيكسيون اللي كانت عندهم في اوتوكاد. و دوزيام بوسيبيليتي باش انني نرسم بوطو لا ميثود كلاسيك هي هذه. كنجي لهنايا بوطو كنكليكي عليه. هنا اشنو كنشوف لي سيكسيون اللي كاينين باغ ديفو. الا بيت انا باغ اكزومبل ان سيكسيون اللي ما كايناش هنا كنجي لباز دو سيكسيون. هنا عندي باز دو ماتيريو، باز دو سيكسيون، ماتيريو باغ ديفو، سيكسيون باغ ديفو، هادو اللي عندهم. دونك باغ اكزومبل بنخدم بان بيطون بي 30 كنأكتيفي بي 30 كنسيليكسيونيها. هنا كندخل سيكسيون اللي ما كايناش باغ ديفو. باغ اكزومبل هنا ندير اجوتي ندخل اون سيكسيون 45 فوا 45 غندير اوكي. كنجي هنا كنحط بوطو نزوم هنا ندير لاكروشاج فوالا بوطو ديال 45 فوا 45. دونك نسيبريمي هذا غادي نرجع. هنا عندي بوطو سيركولير غنمشي للبوطو نقلب هنا على بوطو سيركولير فوالا ها هو 50 غنحطو هنا. دونك هذه هي لا ميثود كلاسيك. غادي نجي هنا كوم سا كوم سا كوم سا. سينون لا ميثود براتيك هي هذه. غنسيليكسيوني كاع لي بوطو كوم سا كنقرب له السوري حتى كيولي صفر كوم سا. هذا بوطو بوطو ريكتانغولير فيه 25 على 50، هذا فيه 50 على 25. دونك تنقرب له السوري حتى كيولي صفر عاد كنسيليكسيونيه. مالوغوزمون ما كيبانش ليكم في ليكرون. فوالا فوالا نمشي لين بوطو فوالا لين بوطو. دونك فوالا ها هو رسمهم. الا درت الفي اون 2 دي غادي يبانو ليا. دونك غادي نرجع هنا شنو خاصني. باقي ليا هذا وباقي ليا هذا. دونك ندير الفري اون 3 دي نشوف ياك ما باقي لي شي بوطو. دونك هنايا رسمت كاع لي بوطو اللي عندي. دونك هنا لي موني اللي خصكم تعرفوا هنايا. هنا هاد لي موني اللي عندي هنا كاملين كاينين هنا. باغ اكزومبل بغيت نرسم ان بوطو غنجي الاوبجي فوالا بوطو كنقلب على فوالا دار هو الباغوا فوال هو الباغوا دار بلان هي دار. سينو كنمشي ليهم لي موني فوالا دار فوالا فوال فوالا بوطو فوالا بوتر سوميل ايزولي سوميل فيرونت غادي فونداسيون لي كلوازون لي زيسكاليي لي فونيتر لي بورت. هاد لي زيليمون اركيتكتورال ما كنخدمش بهم. اللي كنخدم بهم هما لي زيليمون دو ستركتور. دونك دابا ملي رسمت لي بوطو اشنو خصني ندير دابا؟ ندير بعدا السوفغارد الفيشي ديالي. دونك ستركتور سي بي اس